السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما كلمتنا الشهيره بفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه معانا الاستاذ نواف 41 سنه، جاي لنا من الشقيقه السعوديه، الارض الطيبه الطاهره. منورنا يا استاذ نواف. تسلم، نورك يا دكتور. تحيه طيبه لك يا دكتور، ربنا يكرمك. وشعب مصر الحبيب. انت ايه اللي جابك مصر؟ والله دكتور الامانه انا قبل فتره صار عندي مشكله بالاذن والراس وصوت طنين عالي. طنين. وقعدت اشوف ادور دكتور يعني عياده وكذا، فادخل باليوتيوب وادخل بالجوال بالسوشيال ميديا. تمام. وقرأت عنك صراحه، قعدت يمكن 6 شهور وانا اتابعك. بتدرسني 6 شهور؟ 6 شهور وانا ادرس الحالات اللي تشوفها وكذا. تمام. فاستخرت. تمام. وجيت يا دكتور. جيت لنا من ايه؟ تقريبا من تقريبا 6 ايام. تقريبا 7 ايام. 7 ايام. وعملنا العمليه تقريبا من 5 ايام او 6 ايام. تقريبا. تمام. ايوه. عملنا له طبعا، كشفنا على الاستاذ نواف، طبعا لقينا عنده مشكله في مناخيره جامده جدا، عنده حاجز انفي معوج وشبه مكسور شويه، كان عندك تضخم في الغضاريف شديد جدا، تضخم في اللوز جامد، عنده ارتخاءات شديده في سقف الحلق واللهاه، وبرضه قياسات السمع بينت ان عنده مشكله في طنين الودن. عملنا له العمليه الحمد لله من ال6 ايام تقريبا. الحمد لله. الحمد لله. لسه النهارده جاي لي عشان حاجتين، جاي لي النهارده عشان اولا اطمن عليه قبل ما يسافر، ثانيا عشان نحقن له النهارده الحقنه الثالثه في ودانه عشان الطنين، اخذا في الاعتبار ان لسه مناخيره فيها الدعامات. صح كده؟ صحيح. هي والله موجوده الدعامات. موجوده الدعامات. فكن ان شاء الله بعد اسبوع باذن الله. ان شاء الله. او 10 ايام. ان شاء الله. انا عايزك تقول لي يعني كان ايه مشكله الشخير عندك كمان؟ كنت لما انام على الجهه اليسرى مثلا بالليل، انكتم نفس، ما اقدر اتنفس ابد. لما يصحوني يقولون خلاص قفلت، تقفل معايا الجهه اليسرى، لما انقلب على جهه اليمنى على طول. كم سنه على كده وانت تعبان؟ تقريبا لي 9 سنوات. 9 سنوات. اي والله. طب احنا عاملين العمليه تقريبا كان في شخير؟ في شخير صوت عالي، بتوقف نفس، بخنقه. هو كان في حد جه معاك وقال لي صوروني اكثر من مره. صور لي، قال لي انا صورته وصوت شخير فظيع. اي والله صورت تصوير فيديو لاني ما صدقتها. لما ما صدقتش لما شفته بعينيك. اي والله. طب احنا عملنا العمليه تقريبا بقالنا 5-6 ايام دلوقتي. قول لي حد نام معاك في الاوضه؟ الاخ صديقك نام معي امبارح. سالته اليوم الصباح. ما لازم انا اللي هساله، مش انت اللي هتساله. اي والله. ده هو اهم عندي منك. انا بتطمن، قلت بشوف انا. قول لي اخباره في الشخير. كويس الحمد لله. معقول؟ يعني فيه خفيف، بس يعني خفيف طبعا. شيء يعني طبيعي، ما في شيء فوق الطبيعي. زي الطبيعي تقريبا. لا طبيعي. انت شفته قبل العمليه؟ لا والله ما شفتهوش، بس اللي نام عندي رجل طبيعي يعني. لكن انت شايفه طبيعي. ونام وشخر وبدون الشخير بعد نام. كويس جدا. ايوه الحمد لله. والحمد لله. اي والله. طمنت انت لما هو قال لك؟ اللهم اي والله انبسطت اليوم الصباح، والله فرحه سعاده ما تدري يعني. الحمد لله. اي والله. انا اللي مبسوط اكتر منك. حتى النفس تغير عندي. النفس والصداع، كان عندي صداع اول مستمر، مع ان لسه في الدعامه في مناخيري. والله في صداع قبل، وراح. اول ما استخدم دائما البراستامول. يوميا. بقيت احسن. ايه تاني تحسن فيك وانت ما كنتش مثلا واخد بالك؟ معدتك عامله ايه مثلا؟ الحمد لله. الحمد لله. كان فيها مشاكل؟ اي والله دكتور. كان فيها ايه؟ يعني كان فيها زي اللي دكتور، احيانا اي اكله اي شيء في مشكله، انتفاخات. كان في انتفاخات؟ اي والله لازم اخذ حق الانتفاخ. خدت بالك دلوقتي ان الدنيا اتغيرت شويه؟ والله للامانه دكتور، يعني بالنسبه للبطن في تغير. ازاي؟ في تغير مثلا بالانتفاخات وكذا. اقل. اي. بس وحاجه ثانيه الصداع. خف الصداع عندي. اول كان صداع عندي كل ما اصحى الصباح في صداع خفيف عندي. كويس. الحمد لله شبه انه انعدم. ممتاز جدا. بس عندي التنفس اللي من هذه الدعامات ممكن هو اللي ما فيهاش كلام. والشهيه ضعيفه يا دكتور بس دلوقتي. اي والله. عشان لسه في التهابات في الزور، لسه كاشف عليك دلوقتي، لسه الجرح ما التئمش. صراحه. طمني على ودنك بقى. الوش مهم جدا عندي. الوش جيتك دكتور فيه زي الصوت، زي الصفاره. كويس. صفاره باليسار واحيانا تنتقل اليمين. كويس. معلقه 24 ساعه. دلوقتي اخبارها ايه بعد ما عملنا حقنتين؟ للامانه دكتور يعني اليسار خف الصوت، يعني يجي متخطى. كم في المية؟ وش خفيف. كم في المية؟ خف كم في المية؟ يعني مثلا من 100 نقول مثلا النسبه العالميه مثلا 70%. خف 70%؟ 65% اكيد. ده ممتاز جدا. اي والله. في الناحيتين ولا في واحده اكتر؟ لا بالناحيتين. في الناحيتين. يعني صرت انام الحين على جنبي، اول انام هنا كذا
اسمع صوت زي الصفاره كويس. كذا زي مستمر. كويس. انام على الجهه اليسرى اخف، صار الحين مستواهم مع بعض يعني. مع بعض تقريبا زي بعض. خفيف خفيف ما انت مبسوط؟ يعني ما اصحى انام عليه. مبسوط؟ اي والله اللهم لك الحمد. يعني الحمد لله. الحمد لله على الصحة. انت جاي مخصوص هنا على فكره للعمليه ولا جيت كده وبالمره؟ لا والله جيت انا مخصوص لك انت يا دكتور. مخصوص جاي على طول. والله حاجز ومرتب كل اموري عليك انت يا دكتور. بفضل ربنا. الحمد لله. وانت اللي جلستني لليوم السبت. وكنت ابغى اسافر يوم الثلاثاء، قلت لا لازم تستمر معنا. بالضبط. كنت عايزك يومين تاني معانا زياده. جزاك الله خير. انت مسافر امتى ان شاء الله؟ مسافر بعد ساعه ان شاء الله. يعني تطلع من هنا على المطار؟ على المطار على طول. اي والله. قلت لهم في عندك في البيت ايه بقى، ان انت اخبارك ايه؟ الحمد لله. والدنيا عامله سعاده لا توصف. والله. اي والله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الصحه ترى عافيه يا دكتور. طبعا. الصحه طبعا. يقول طبعا انا سعيد بيك جدا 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 يا نواف. تسلم. جدا جدا جدا. وانت شخصيه مهذبه جدا فعلا يعني. شرفت بمعرفتك يا دكتور. انا اكتر والله. انا اكتر. تحب تقول حاجه لاي حاجه؟ المركز اقول اخباره ايه؟ الناس اخبارها ايه؟ اقول اي حاجه. ما شاء الله يعني اللي صراحه للامانه اللي عنده مشكله مثلا بالاذان او شيء وكذا ما يمنعش مثلا اذا شاف دكتور يشوف الدكتور. صح. كلامك وان شاء الله باذن الله انه ما يلقى لك الخير. وعن تجربه. انا عن تجربه والله جاي ما يعرفني ولا شيء. طبعا. والحمد لله. الحمد لله. أيوه. احنا نتواصل على طول ان شاء الله. انت بعد اللي على فكره انا كنت عايز بس اوصل كام نقطه. النقطه الاولانيه، احنا العيانين بتوعنا احنا الوقت عندنا مهم. الوقت بتاع المريض ووقتنا الحقيقه مهم. عشان كده احنا من اهم المميزات بفضل ربنا اللي بنتميز بيها ان احنا ما بناخدش وقت مع العيان. يعني العيان بيجي لي بنكشف بنعمل العمليه، ممكن يسافر تاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم. لو في لو انا قلت لنواف بالذات، هو كان عايز يسافر بعديها بيومين ثلاثه، قلت له ما عنديش مشكله، بس انا قلت له اخر عشان نعمل حقنه ثالثه. بس هي دي الحاجه الوحيده صحيح اللي احنا اخرنا عليها السفر، انما هو من تاني يوم كان ممكن يسافر، ما عنديش اي مشكله خالص. فالوقت عندنا مهم، وفضل ربنا علينا ان الحاجات اللي بتسهل علينا موضوع الوقت الاجهزه بتاعتنا اللي هي كوبليشن، راديو فريكونسي، والشيفر، كل الاجهزه الحديثه اللي بنستخدمها، مناظير، بتساعد ان الدنيا تبقى سهله. وحاجه مهمه كمان، الدعامه اللي انا حاططها في مناخيري، الدعامه دي انا بخليك تسافر وانا مطمن، خفيفه ما في ولا حاجه خالص. وبعدين انا قلت لك ما حدش هيشيلها لك الا مين؟ اقرب الناس ليك. اي حد بديك فيديو صغير بقول لك بتتشال ازاي، في نص 30 ثانيه بالظبط هتتشال، ولا فيها وجع ولا فيها الم ولا فيها حد متخصص، ولا محتاجين حتى طبيب يشيل الدعامه اللي في مناخيره. فالحمد لله الامور عندنا بتبقى زي ما بيقولوا مدروسه ومتخططه طبيا وعلميا، ان كل حاجه هو احنا على تواصل معاه يعني يوميا. اكيد يا دكتور الله يجزاك. انا عايز اسالك سؤال، التواصل مع الناس هنا في المركز معاك بعد العمليه كان اخباره ايه؟ كويس والله. يعني كانوا بيطمنوا عليك؟ والله للامانه دقوا علي مره اتصال واحد عشان العلاج وما العلاج وهذا، قالوا تعال بيطمنوا. اي دقوا علي اليوم قالوا عشان تاخر عشان الحقنه الثالثه قبل السفر. تمام. اي والله. يعني في خلال 4-5 ايام كلمونا. اي انا عاجبني صراحتك جدا على فكره. هذا الصحيح. عاجبني صراحتك جدا، يعني في خلال 5-6 ايام كلموك مرتين بس اطمئنان، والنهارده عشان الحقنه الثانيه. اللهم لك الحمد. يعني انا جيت مش مثل ما الحمد لله رجعت الحمد لله. مبسوط والله. مبسوط اللهم لك الحمد. الحمد لله. وربنا يتم. السمع كويس صار تحسن ترى عندي دكتور. السمع اي والله الحمد لله. نورتنا جدا جدا جدا. وانا ان شاء الله هناك باذن الله، من غير شر اي واحد من اصحابي او شيء وكذا، اي حد بالامانه انا اذكر اللي شفته بالظبط. اي والله نورتنا جدا جدا جدا. زي ما بنقول دايما ده فضل من ربنا علينا وعلى مركزنا وعلى مرضانا، ده من فضل ربنا علينا. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.